إذا مشيت يسرقون ويكذبون. لنشوف انت شو بدك تردي بقى. يلا. أنا أرد بما بدأت به. يسرقون الكحل من عين القصيدة، تنكئين الآن جرحا كنت أحكمت وصيدة، وتزيدين اصطلائي بحمياي العنيدة. قلت ماذا ليس كحلا إنما هم يسرقون الشوف من عين القصيدة. يا ابنة الحرف الموشى بالخزامة بعبير الشيح في الأرض السعيدة، إيه يا ريمية المعنى المعنى بح صوتي وأنا أبكي بلادا سرقوها، ثم مروا فوق جرحي وانتظاري، فوق حزني وانكساري، فوق نزفي واحتضاري، سرقوها بالمواثيق الجديدة. يا بلادي قسم النيل إذا كنت تريدين انقساما. يا بلادي قسم النيل إذا كنت تريدين انقساما. قسم الشمس فما زالت تغني للبيوت السمر من نملي لحلفا، وتسمي أهلها السمر كراما. قسم الليل المغني حين يشدو العطبراوي، أنا سوداني فنفنى فيك وجدا وهياما. يا بلادي قسم النيل إذا كنت تريدين اقتساما. قسم الشمس فما زالت تغني للبيوت السمر من نملي لحلفا، وتسمي أهلها السمر الكراما. قسم الليل المغني حين يشدو العطبراوي، أنا سوداني فنفنى فيك وجدا وهياما. قسمي قلبي إذا كنت تريدين انقساما. قسمي أحلامنا عدلا وقسطاسا مبينا. قسمي أشواقنا أفراحنا أحزاننا تاريخنا الممتد فينا. كلما نودي يا زول التفتنا لهفة وجدا وحبا وحنينا. قسمي أشواقنا أفراحنا أحزاننا تاريخنا الممتد فينا. كلما نودي يا زول التفتنا لهفة شوقا وحبا وحنينا. فامنعينا قسمي الأرض وقلبي والمراعي ودمي والسماوات وروحي والفضاءات ونبضي. يا بلادي يا كلي وبعضي، يا معي هل أنت ضدي؟ نح مليا أيها الشاعر وابكي، فأنا أطلب التأشيرة اليوم بأرضي. يا بلادي يا كلي وبعضي، يا معي هل أنت ضدي؟ نح مليا أيها الشاعر وابكي، فأنا أطلب التأشيرة اليوم لأرضي. قلت ماذا يسرقون الكحل من عين القصيدة؟ إنهم هم سارقو الثورة والتاريخ والأحلام والمستقبل الآتي ودمعات اليتامى. سرقوا تونس من ثورتها، سرقوا دارفور من ثروتها، سرقوا لبنان من روعته، سرقوا الجولان من عزته، سرقوا الصومال. قلت ماذا يسرقون الكحل من عين القصيدة؟ إنهم هم سارقو التاريخ والثورة والأحلام والمستقبل الآتي ودمعات اليتامى. سرقوا تونس من ثورتها،
سرقوا دارفور من ثروتها، سرقوا لبنان من روعته، سرقوا الجولان من عزته، سرقوا الصومال من إخوته، والعراق الحر من هيبته، سرقوا السودان من وحدته. والعراق الحر من هيبته، سرقوا السودان من وحدته، وفلسطين المجيدة. وتقولين لماذا؟ وفلسطين المجيدة، وتقولين لماذا يسرقون الكحل من عين القصيدة؟ إنما الأرض ستبقى وتثور، طيننا يمكن أن يصبح نارا، طيننا يمكن أن يصبح نور. شكرا لك. شكرا. عرفتي يا حفصة؟ عرفتي ليش سرقوا الكحل من عين القصيدة؟ نحن نشكر هذا الإبداع الشعري الذي جمعنا في لحظة متألقة من لحظات الشعر. شكرا لنجمة أمير الشعراء الشاعرة روضة الحاج، وشكرا أيضا لنجمة شاعر المليون الشاعرة حفصة هلال. أشكركم جزيل الشكر.